اش لقينا هما جاب تاجات الراسه جاب لكم شي حد داير لنا هذاك الشيء ديال مغطيه لها وجهها بزاف والدريريه دخلت مع مخلوعه وشو علم الله شنو داز عليها جابوها البوليس الدريه وجابوها البوليس حتى دخلت البوليس غيجيبوها عندهم البوليس غيجيبوها عندهم غيجيبوها عندنا يدخلوها البوليس للدار جابتها امراه جابتها امراه سيبتها قربتها مثلا باش تعرف الدار ديالهم من الزنقه سيبتها وزادت بحالها ومغطيه لها وجهها باش مثلا انا لا لقيتها مغطيه لها وجهها ما نعرفهاش تنعري لها وجهها الناس تدخلت علينا تدخلت عليهم الدار وتفاجئوا اختها نتفولا الزيه من هذا عاد عرفوا زينب اللي ترغوتها اللي كانت تمرضخ اللي هذه بعد ديك الفرحه الحمد لله وما تصورش الحمد لله انا رانا في مديونه وثلاث ايام وانا كنسبق وما خليت مر برشيد ما خليت ذروه ما خليت مديونه كاع قلبتهم البارح ثلاث ايام وانا كنقلب زنقه بزنقه قهوه بقهوه كان عن شديت الاحساس من تما ومشيت ولقيت كاميرا ديالها في مديونه ودخلت للقهوه ومشات بالبيكاله في الطوبيس ومشات بيكاله ودخلت للقهوه وشعلت كاروق وبحال اللي بداو يسولوها ومهم هذيك القهوه مختصاصه ديالهم الصراحه هي هذيك هذيك القهوه ماشي غا هي كيفاش تشدوها شكون شد المراه يعلم الله شكون شدها ما شد يعلم الله دابا الدريه جابوا لنا ما عرفناش واش شدوا المراه واش جابتها جابوها البوليس واش البوليس احنا الحمد لله ولاد الشعب وكنعرفوا القانون وكنعرفوا كان جابوها البوليس غيدخلوها للدار غيجيبها بوليس كيف دايره الحاج دابا ها النفسيه ديالنا الحمد لله واخا ضعنا واخا تمرتنا واخا الحمد لله الدم ديالنا تحرق دابا الحمد لله كنحس بالاحساس عندي اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد انا حاليا كما لقيتش بنتي نشوف صويرتها غادي اليوم في الطوبيس وكنشوف صويرتها الناس كيوريوني تيقولوا لي انا التصويره كنوريها لهم المهم كنت نقول هنا نطيح وفكرت الحمد لله قلت عندي لا كارت لا طحت راه كاينه جواده يهزوني يديوني المحل كلمه في حق الناس ديال المدينه القديمه ايه الناس الناس شكرا للناس المدينه وشكرا شكرا شكرا بزاف وشكرا كان ما عنده حتى احد تحت شكر كنشكر الناس المدينه الناس ديال المدينه ديال درب الشلوح كنشكرهم شكرا بزاف وكنشكر الحمد لله المغرب كله تروع معنا والمغرب كله كان يسبق والمغرب كله تألم راه جانا خبر من الدول من برا بداو يجيونا الاخبار من الدول غوتونا ودرنا معاهم استجواب كما كنديروا معكم وسمعوا معنا حتى هما سمعوا منا وحتى هما سبقوا وجراو اللهم لك الحمد هذا شكر ما عنده حد هذا شكر بزاف والله الوطن والملك شكرا.